نورية، نورية، نورية. شكون هذا؟ نورية، لو كان ما نحكيلكش ما تأمنينيش. كنت في العمرة دعيت باش ربي يرزقنا بطفل. شوفي شا لقيت، يكونوا والديه داوسوا وابوه حصل به. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله عليك، بسم الله يا ناري على وليدي صغير. راه غير كيما قبل 7 شهور. وانت كيفاش عرفت عمره؟ لا غير كنت بركة. شوفي لقيتها في الطريق يبكي ويرغي ويقول غا النورية غا النورية. نوري شبهلك. C'est normal، انا اللي لقيته وانت شا دخلك هي؟ روحي تخدمي خدمتك هي. كنت ساعدوا ابوه، الله لا تربحوا، كان يجي قدامي هكا ناكلو بسنيه. الله نورية، هو بالأولى تخدي بسنيك تدي على واحد ما تعرفي شكون، الغايب في حكم الله.